bonjour les amis, نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديرو اون اوتر اكزامان باش نخدمو دي كيسيون افيكتيف دي كريدي باي ديال لونبران ونساليو معاهم نفهمو مزيان. نكملو على ليكزام 2015 نشوفو لي كيسيون اللي فيه. ديجا كنا خدمنا هاد لي كيسيون وديجا درنا الطابلو دو رومبورسمون دي دوز امبرانت. رجعوا لي فيديو اللي قبل وغادي تلقاو هادشي كامل. نمشيو دابا deuxième question, choix de financement. Pour quel financement optera la société en ce qui concerne le matériel et outillage de la première année en se basant sur la méthode de décaissement effectif actualisée à 11%. هنا قالوا لي شنو هو هذاك لو مود دو فينانسمون اللي غتوبتي ديك لا سوسيتي كي كونسيرن سي كي كونسيرن لو ماتيريال اوتياج. يعني هي دابا فين واحده في الماتيريال اوتياج ديال لا بروميير اني، ما عارفاش واش تفينانسي بلونبرانت ولا بكريدي باي ولا باش. وقال لك اون سي بازون سور لا ميثود ديكيسمون افيكتيف اللي كنت شرحت قبل في لي فيديو حتى هي غادي تلقاو ليكسبليكاسيون ديال ديكيسمون افيكتيف ديال ديبي بيريود فان بيريود بالنسبه للكريدي باي وحتى ديال لونبرانت. وعطينا لو طون 11%. شنو غنديرو دابا؟ نرجعو نقراو لي انفورماسيون ونشوفو هادوك لي زيمو هذاك الماتيريال اوتياج قالوا لينا عليه بالنسبه للونبرانت، شنو قالوا لينا عليه بالنسبه للكريدي باي. En ce qui concerne le financement, la construction sera financée entièrement par un emprunt bancaire. هنا ما قالوش لي société hésite entre donc la construction قالوا لي صافي خدات لا ديسيزيون ديال هذيك لا société انها تفينانسيها بلونبرانت. نمشيو l'installation. Les installations feront l'objet d'un contrat de crédit bail. L'installation بغات دير لها واحد الكونطرا دو كريدي باي انها خدات لا ديسيزيون ديرها بالكريدي باي. ما ندير ليه دونك هاد لي بالنسبه لهاد لي دو ما نديرش لهم ديكيسمون افيكتيف. نكمل القرايه. concernant le matériel et outillage la première année, les dirigeants de la société hésitent entre financement de 90% par empreinte bancaire ou financement par leasing avec 5 loyers annuels. donc هاد la société متردة انها واش تفينانسي داك الماتيريال اوتياج لا بروميير اني، واش تفينانسي بلونبرانت او لا تفينانسي بالكريدي باي اللي هو ليزين. حنا الدور ديالنا ماشي نديرو ليهم ديكيسمون افيكتيف ديالهم بجوج ونديرو ليهم ديكيسمون افيكتيف اكتواليزي ونشوفو اللي صغير فيهم ونختارو الديكيسمون افيكتيف اكتواليزي اللي صغير ما بين هاد لي دو هادو. وبحال هكا غادي نكونو درنا الدور ديال لا سوسيتي وجاوبنا على لا كيسيون اللي بغات. نمشيو نطبقو هادشي هذا. اول حاجه نبداو بها ديكيسمون افيكتيف ديال لونبرانت. نشوفو لي انفورماسيون اللي عطينا على لونبرانت. قالك هو كيتفينانسا 80% par un emprunt bancaire d'une durée de 5 ans remboursé par un amortissement constant avec un taux d'intérêt de 9,5%, sachant que la première année il y a un différé d'amortissement. إلا قريتو معايا هنا في هاد لي انفورماسيون في كونسير لونبرانت ما عطينيش لي فري دوسي، دونك ما غاديش ندير لي فري دوسي. نرجع للطابلو ديالي نمشي ندير ديكيسمون افيكتيف ديال لا ماتيريال اوتياج لا بروميير اني ديكيسمون افيكتيف لونبرانت. نتا سي طابلو كيما سبق لي وشرحت لكم كيفاش كنحطوه. تنديرو لي زاني. هاد الماتيريال اوتياج شريناه في 2016 دونك نديرو ديبي 2016 فان 2016. نمشيو لو فيرسمون رياليزي. فيرسمون رياليزي هنا شنو قلت لكم كنحطو في الديبي تنحطو لي فري دوسي. هنا ما عنديش لي فري دوسي وكنحط لوطو فينانسمون. لي فري دوسي كما قلت لكم ما عنديش دونك زيرو. نمشيو دابا لوطو فينانسمون. كيفاش نلقاو لوطو فينانسمون؟ هنا قالوا لي كما قريت قالوا 80% بلونبرانت. يعني شنو هو البورسونتاج ديال لونبرانت؟ 80%. دونك شحال يبقى لوطو فينانسمون؟ داكشي اللي شات راه درتو بلوطو فينانسمون، حطيت الفلوس من جيبي. 20% بقات كامله درتها من جيبي. دونك باش نلقى هاد 148 راه شنو درت داك البورسونتاج ديال لونبرانت ديال اللي شات ليا ما فينانسيتوش بلونبرانت اللي هو 20%. ها هي 80% من جبتها. راه قال لك هذاك الماتيريال اوتياج 80% منو غادي نفينانسيهم بلونبرانت، يعني 20% اللي بقات راه بلوطو فينانسمون. يعني 20% غادي نضربها
في المونطون ديال داك الماتريال اوتياج ها هو الماتريال اوتياج 740 دونك 840 غنضربها في 20% تعطيني القيمه ديال لوطو فينانسمون ونجي ونحطها في الديبي ديال لاني ديال فيرسمون رياليزي. نحط فيرسمون رياليزي في الديبي 148. نمشيو دابا لي فان داني. كليكم هنا شنو كنحطو لي زانويتي وكما سبق لي كليكم لي زانويتي مين كنجبدوهم من طابلو دامورتيسمون. واش من طابلو دامورتيسمون طابلو دو رومبورسمون دي زامبرانت حيت هو اللي فيه لي زانويتي. وقلت لكم من طابلو ديال رومبورسمون دي زامبرانت بالضبط اللي كنديرو في هذاك الطابلو اللي ديال داك ليموبيليزاسيون اللي انا درت ليهم ديكيسمون ايفيكتيف. انا شنو ايموبيليزاسيون خدام عليها دابا كنقلب عليها على لو مود دو فينانسمون ديالها ماتيريال اوتياج دونك رجع كيسيون اللي قبل من هادي درت فيها طابلو دو رومبورسمون دي زامبرانت. ها هو كيسيون 3 نقلب على الطابلو اللي كي كونسيرني ليا هذيك ليموبيليزاسيون ديال ماتيريال اوتياج بالضبط. نمشي نقلب هنايا الا شفتوا معايا بو كونستركسيون انا ما سوقيتش في كونستركسيون كنقلب على ماتيريال اوتياج. ها هي ماتيريال اوتياج لا بروميير اني هي هادي راه ديجا خدمناه. هاد ليكزام ديجا خدمناه وراه تلقاو لي فيديو قبل في بلاي ليست فينانس دونتربريز. بلاي ليست ديال فينانس دونتربريز تلقاو كاع هادشي وكاع هاد لي كيسيون ديال هاد ليكزامان راه جاوبنا عليهم. دابا كنجاوبوا على الكيسيون اللي باقا ديال دي كيسيون ايفيكتيف. نرجعوا هنايا ها هو طابلو دو رومبورسمون دي زامبرانت. ها هما لي زانفيتي ديالي غنمشي غادي ندير ليهم كوبي كولي في الطابلو ديال دي كيسيون ايفيكتيف ديال ماتيريال اوتياج لا بروميير اني. هما هادو شديتهم وضربتهم في 30% باش عطاتني 22. شديت سمحوا لي غلط هنايا ماشي هادي ليكونومي ديال دامورتيسمون دو ماتيريال. اما راه كتشدوهم كتكوليهم هنايا في الجهه ديال فيرسمون رياليزي فين كنحط تحت من الديبي ديال لاني تحت من هنا ملي كندير لوطو فينانسمون لي فري دوسي تنجي تنحط لي زانويتي هما هادو. ها هما نعاود نسيليكسيونيكم باش ما نضويكمش هادو لي زانويتي كوبيتهم وكوليتهم خديتهم غير من هنايا من طابلو دو رومبورسمون دي زامبرانت اللي كاين في السؤال اللي قبل من هذا اللي كان ديال دريسي طابلو دو رومبورسمون دي زامبرانت. هاني حطيت لي زانويتي نمشي نكمل لي زاني. هنا عندي فان 2016 17 18 19 نحط 20. نمشي دابا ليكونومي ديال دامورتيسمون دو ماتيريال. غتقولوا لي علاش ما درتيش واحد الكولون ديال لي فري دوسي. غنجاوبكم ونقول لكم هنا في ليكزارسيس ما عطانيش واحد لانفورماسيون كيقول لي ها شحال فيها ها شحال عندي ديال المونطون ديال لي فري دونبرانت ولا سيرفيس بانكير ولا كوميسيون ولا فري دونبرانت ولا فري دوسي ما عنديش. دونك ما نديروش دونك ما نديرش ليكونومي ديال نمشي نيشان ندير ليكونومي ديال sur amortissement du matériel. غنطبق نفس داكشي اللي كنت قلت لكم. نمشي ناخذ لامورتيسمون ديال داك الماتيريال لا نرجع نقلب عليها في البروميير كيسيون اللي درت في ليكزارسيس ولا ليكزام اللي حسبت فيها طابلو ديال دوطاسيون زامورتيسمون وناخذ لامورتيسمون ديالها نضربها في 30%. نرجع بروميير كيسيون ديالي ها هو طابلو دامورتيسمون بروميير كيسيون ديالي ها هو طابلو جلوبال وغادي نقلب على ماتيريال اوتياج. ها هو الماتيريال اوتياج لقيتو. غادي نمشي نشوف لي زامورتيسمون ديالو. ها هما لي زامورتيسمون ديالو 74 هما هادو لي زامورتيسمون. غنشدهم ونضربهم في 30%. هذا الشيء اللي غادي ندير هنا. فان 2016 كانت عندي 74 كلهم كانت عندي 74 دونك غنشد في 2016 هاد 74 ضربها في 30% نحطها 74 ضربها في 30% وانا غادي كنضرب في 30% بالنسبه لكاع هاد لي زامورتيسمون اللي عندي ونحطهم في الطابلو ديالي. نرجع دابا للطابلو ديالي. ها هو وها هما لي زامورتيسمون ديالي حطيتهم.
كانت عندي من 2016 ل 2021 كانت عندي 74. شديتها ضربتها في 30% البداية ديال 2016. شدي عاوتاني 74 ضربتها في 30%، 74 في 30%، 74 في 30%، 74 في 30%. كاع دوك لي زامورتيسمون شديتهم ضربتهم في 30% وحطيتهم. بما انني تقولوا لي علاش كملتي حتى 2021، نرجع للطابلو ديالي ونوضح لكم هاد القضيه هادي باش ما تلفوش. هنا هاد لي زامورتيسمون بادين عندي من 2016. من 2016 وانا عندي 74 وفين حبس حتى 2021. داكشي علاش زدت ديك 2021 حيت هنا كنمشي على حساب هاد لي زامورتيسمون اللي هما عاطيني هنايا. كون كانت هنايا 7 غير مثلا حبس عندي الى امورتي سور غير 3 ans، عندي هنا 74 74 94. دونك ما نحتاجش نزيد ديك 2021، ندير غير هاد 3 ديال 74 ونضربهم في 30%. كون مثلا كانت عندي حبسه حتى 2021 ما عنديش هاد 74، عندي زيرو، ما عنديش لامورتيسمون. دونك ما لا داعي انني نزيد هذيك 2021، نحبس 2020. ولكن هنا راه حابسين هما حتى 2021 وانا عندي ديك لامورتيسمون الى امورتي سور ما عرفتش سور 10 ans هاد الماتريال اوتياج. دونك راه فايت عندي. المهم انا اللي كنطيح البال وهو في هاد الطابلو هذا. قد ما عندي ديال لي زامورتيسمون في هاد الطابلو قد ما كنحسب ليه ليكونومي ديال ما كانش عندي لي زامورتيسمون ديالهم ما كنديرش ليهم ليكونومي ديال. بحال مثلا هنايا واش في هاد 2016 2017 كانت عندي لامورتيسمون مثلا كون كان عندي ماتيريال اوتياج دو هو اللي كندير ليه ديكيسمون افيكتيف ديالو. هنا عندي زيرو هنا عندي زيرو. واش في هاد لي زاني في 2016 2017 غادي نحط شي ايكونومي ديال هنايا في الطابلو ديالي ديال ديكيسمون افيكتيف ديال لونطرانت في 2016 2017 نحط شي حاجه؟ لا، حتى 2018 عاد ندير ليه ليكونومي ديال كنبقى غادا احتراما بداك الطابلو اللي عندي ديال لامورتيسمون تندير ليه. انا غير كنكوبي وكنكولي، كنكوبي وكنضرب في 30% حتى نحط. ما كنزيد من عندي ما تنقص من عندي. كانوا مكملين كانت عندي لامورتيسمون شي حتى 2022 غنحط 2022 وندير 74 في 30% ونحطها. مي هنا حابسين 2021 نحترم داكشي اللي عندي، نشد 74 ضربها في 30% ونحطها ونزيد هنا 2021. نمشي ليكونومي ديال سور لانتيري كيما سبق لي قلت لكم. لانتيري كنمشيو نقلبوا عليه في طابلو د رامبورسمون دي زامبرانت. فين عندي لي زانتيري ها هما لي زانتيري ديالي 56 في 2016 حتى 2020. دونك كنشد 56 ضربة في 30%، 42 في 30%، 28 في 30%، 14 في 30%. ونجي ونحطهم هنايا هكذا. نجي نحطهم لي مونطون ديالهم هنا. نسبة ديكيسمون افيكتيف كما العادة فيرسمون رياليزي ناقص ايكونومي ديال سور امورتيسمون ناقص ايكونومي سور انتيري ناقص ايغال ديكيسمون افيكتيف وتعطينا لي ريزولطا ديال هادشي كامل. وكيف العادة ما نساوش نحسبوا الديكيسمون افيكتيف اكطواليزي اللي هو ايغال 848. وهادو كنزيدوهم ولا كنقصوهم على حساب لي سين اللي عندنا وكنديروا لهم لاكطواليزاسيون. كنضربوهم في 1 زائد لو طو لاكطواليزاسيون هنا عندي 11%. دونك ندير 11% على بيسانس موان ان. نشوفوا هاد 11% من زدتها ما زدتهاش من راسي. ها هما هنايا قالوا لينا لو طو لاكطواليزاسيون هو 11%. واحد الحاجه بغيت نقولها لكم، كاين اللي غادي يمشي يدير هنايا الا لاحظتوا معايا في شوا دانفستيسمون عندي لو طو لاكطواليزاسيون 12%. كاين اللي يمشي ياخذ 12% يخدم بها حتى في شوا الفينانسمون. لا، ردوا بالكم حتى هذه راه اسيوس خاصكم تردوا بالكم فيها بزاف. كاع كتمشيو على حساب لو طو لاكطواليزاسيون اللي عاطيكم في كل شوا. شوا دانفستيسمون عطيكم طو داكطواليزاسيون 12% اكطواليزيتو 12% دوك لي فلو فينانسيير مزيان صحيح. ولكن تجيو شوا فينانسمون تخدموا ديكيسمون افيكتيف 12% راه خاطئه. هو راه قالوا لينا هنايا حدوا لينا شوا فينانسمون ديكيسمون افيكتيف
اكtualiser التو داكtualisation ديالو 11%. دونك كتخدم ب 11%. ماشي شي واحد يرجع الشوا دانفيستيسمون ويبقى خدام ب 12% ويتخربق. لا، تمشي على حساب لو طون اللي هما عاطيني. شوا دانفيستيسمون كيعطيو طو داكtualisation وشوا د فينانسمون كيعطيو طو داكtualisation مختلف. يقدروا يعطيو بحال مي لو كا اللي بحال هكا يعطيو في شوا دانفيستيسمون طو داكtualisation وفي شوا د فينانسمون طو داكtualisation واحد اخر. الواحد يرد البال ما يغلطش، يقرا التمرين مزيان ويعاود يحل عينيه مزيان. نرجعوا الديكيسمون افيكتيف اكريزي كما لقينا 11%. دونك ندير 1 زائد 11% على بيسانس موان نقسم منها ناقص 1. دونك انا في الاول نشد عاوتاني زائد 165 في 1 زائد 11% على بيسانس موان 2 موان 3 موان 4 موان 5 موان 6. هادشي درنا هنايا وتعطيني المونطون ديال الديكيسمون افيكتيف اكtualisé. وهكا غادي نكونوا سالينا طابلو ديال الديكيسمون افيكتيف ديال لونطرانت. نمشيو ديال الكريدي باي. دابا نمشيو للديكيسمون افيكتيف ديال كريدي باي. في الديكيسمون افيكتيف ديال كريدي باي اول حاجه قبل ما تنبداو الخدمه كنعرفوا واش عندي ديبي بيريود ولا فان بيريود. نمشيو نقراو لي زانفورماسيون كي كونسيرن هذاك ليزين ولا كريدي باي. فينانسمون باغ ليزين افيك 5 لوايي، يعني ها المبلغ ديال اللوايي 166.5 كدي اش فيرسي اون ديبي دو بيريود. فيرسي اون ديبي دو بيريود يعني هذيك الجمله كتمكن لي انني نعرف انني خدام في ديبي دو بيريود ماشي في فان دو بيريود. غارانتي عندي 44. اوبسيون دغاشا 39. amortissable en totalité l'année suivante. وهنايا لا دوغي دامورتيسمون غير ان an. صافي غادي نمشي نصايب الطابلو ديالي. غنحط لي زاني شريتو في 2016 دونك كنبدا بديبي 2016 فان 2016. هاد لي زاني كنخليهم من بعد وكنعاد كنكملهم. فيرسمون رياليزي القاعده اش كتقول لي كناخذ الغارانتي وغنزيد عليها غودوفونت كريدي باي طونك انا خدام في ديبي بيريود. ها الغارانتي غنزيد عليها الكريدي باي عندي 166.5 تعطيني 210.5. وهنايا غادي نحط نكمل لي غودوفونس دي كريدي باي ديالي. غادي نمشي نشوف شحال عندي من شحال من عام ديال الغودوفونس دي كريدي باي. قالوا لي ليزين افيك 5 لوايي انويل دونك مده ديال 50 وانا تنحط ليهم 166.5. يعني ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5 ها 5 المرات وانا تنحط 166.5. غادي نكمل لي زاني 2016 17 18 19. غادي نمشي نشوف شنو هو اخر عام عندي. انا عندي 5 ديال لي لوايي دونك عندي 5 ans. نمشي نحسب هنا 5 ans واش نشوف واش عندي 5 ans ولا خاصني نزيد شي عام. ديبي فيها عام ثاني ثالث الرابع ها هو العام الخامس دونك خاصني نزيد 2020. غنحط 2020 بما ان هي العام الاخراني اللي هي فين جات فيه هذاك العام الخامس. نعاود هنا عندي الديبي والفان ها عام ثاني ثالث وها الرابع وها الخامس. العام الاخراني كتكون عندي اوبسيون دغاشا كنرجع الكارونتي. اوبسيون دغاشا هي 39 وغادي نرجع الكارونتي اللي حطيت في الاول ديال 44 نرجعها ندير ناقص 44 غتعطيني ناقص 5. نمشي عاوتاني نشوف نمشي نشوف ليكونومي ديال سور غودوفونس كريدي باي. كما قلت لكم كناخذ الغودوفونس وكنضربها في لو طو دي اس. الغودوفونس ديالي هي 166.5 غنضربها في 30%. كما قلت لكم هنايا في الديبي ديال لاني ما كتكونش عندي ليكونومي ديال سلف دونك 166.5 نضربها في الطو دياس ونحطها هنايا. نمشيو نشوفوا لو طو دياس شحال بعدا واش 30 اولا 31 ولا شحال هما عاطيني في لو طو دي اس. لو طو دي اس عندي هو 30%. غادي نمشي نحسب الاخر
ليكونومي ديال الغودوفانس. ها هو 166.35%، هي 50، هادي في 30% 50 عاوتاني. وانا غادا تنكمل لي زيكونومي ديالي. وهنايا قلت لكم في الديبي ديال لاني راه تيكون عندي ديكالاج. هادي راه هي ليكونومي ديالها هي هادي، وهادي هي هادي، وهادي هي هادي، وهاد الاخرانيه راه هي هادي ليكونومي ديالها. نمشيو ليكونومي سور امورتيسمون d'achat. قالوا لينا اللي امورتي سور لاني سويفونت وغير عام، الديغي دامورتيسمون غير عام. ها لوبسيون داشا فين عندي في 2020. العام اللي مورا 2020 هو 2021، دونك حنا نحط 2021 ونمشي نجي هنايا وندير ليكونومي دياس، ناخد 39 ونضربها في 30% تعطيني هي 12. الديكيسمون افيكتيف كيما قلت لكم كنشدو فيرسمون رياليزي، نقسم منو ليكونومي ديال سور ريدونس، نقسم منو ليكونومي ديال سور امورتيسمون، يعطيني الديكيسمون افيكتيف. وما ننساوش بيان سور نحسبوا ديكيسمون افيكتيف اكطواليزي اللي هو كنأكطواليزي كاع هاد لي ديكيسمون افيكتيف. دونك كناخذ 210.5 نزيد عليها 116.5. هنا عندي 1 2 3 4، عندي 4 ديال 116.5. ماشي ميمكنش باش ما نضيعش الوقت نبقى ندير 116.5 في 1 زائد لو طو دياس على بيسانس موان زا، نزيد عاوتاني 116.5 في 1 زائد لو طو دياس على بيسانس موان 2 موان 3 موان 4. وانا غادا نجمع ناخد هاد 116.5 ونضربها في 1 ناقص 1 زائد لو طو داكطواليزاسيون اللي هو 11% على بيسانس موان 4. حيت عندي 1 2 3 4 ندير موان 4 ونقسمها على طو داكطواليزاسيون اللي 11%. هادي الا كانت عندي زعما بزاف من واحد العدد وبغيت ندير ليه لاكطواليزاسيون، هذه هي الطريقه اللي السريعه اللي نقدروا نديروها باش ما نبقاش نديرو كل واحد كنضربوه في 1 زائد 11%. كنجمعوا غير هذاك المونطون عندي 116.5 تنحطها وكنضربها في هاد الغولاسيون هذه اللي هي 1 ناقص 1 زائد لو طو دياس لو طو داكطواليزاسيون على بيسانس موان ان، وكنقسمها على لو طو داكطواليزاسيون. وبحال هكا انا اكطواليزيت هاد الربعه كاملين في دقه وحده. 1 2 3 4 اكطواليزيتهم في دقه وحده. ونكمل لاكطواليزاسيون نقصها على 55 فوا 1 زائد 11% على بيسانس موان 5، نقسم منها هنايا راه ناقص 12 حيت 0 ناقص 0 ناقص 12 راه هي ناقص 12. ناقص 12 في 1 زائد 11% على بيسانس موان 6 وتعطيني المونطون ديال ديكيسمون افيكتيف اكطواليزي. وهاد الغلاسه راه ديجا شرحتها في الفيديو ديال ديكيسمون افيكتيف ديال الكريدي باي، وهضرت على هاد القضيه هذه اللي بغى يزيد يفهمها اكثر. وبحال هكا غادي نكونسالي الديكيسمون افيكتيف ديال الكريدي باي. غادي نمشي نشوف شكون اللي حسن، واش الديكيسمون افيكتيف واش الكريدي باي ولا لومبران. نمشيو للديكيسمون افيكتيف ديال لومبران هو 575.69. نمشيو ديال الكريدي باي 532. دونك شكون اللي صار الكريدي باي. دونك هذيك لا سوسيتي غادي نكتب ديك لا سوسيتي لو شوا دو بورتي سور الكريدي باي. علاش؟ حيت الديكيسمون كاع الا بغينا نزيدو نشرحو البروب نقولوا ليه هذاك الديكيسمون افيكتيف اكطواليزي دي كريدي باي صغر من الديكيسمون افيكتيف اكطواليزي ديال لومبران. دونك هذيك لا سوسيتي دوا شوازير الكريدي باي ماشي لومبران. وبحال هكا غادي نكونوا جاوبنا على لا كيسيون ديالنا كونسيرنون هاد ليكزامان 2015-2016. وبحال هكا غادي نكون ساليت معكم كاع داكشي اللي تقدروا تحتاجوه في ديكيسمون افيكتيف، كيفاش تختاروا ما بين لي مود دو رومبورسمون بين لومبرانت ولا الكريدي باي، وريسكم كاع لي طابلو اللي تقدروا تحتاجوهم. بقات لينا غير لاكاف ابري فينانسمون ونكونوا سالينا الفينانس دونتربريز كامله. نتمنى يكون هادشي عجبكم. اللي
ما فهم شي حاجه كيف العاده يخليها لي في لي كومونتير، اولا اللي جيتو غلطت في شي حاجه يخليها لي في لي كومونتير ونشوفوا واش فعلا غلطت ولا لا نصحوها. ما تنساوش ابونيفو اي بارطاجي مع اصحابكم باش حتى هما يستافدوا. au revoir à la prochaine vidéo ان شاء الله.